ينفع تاخد مني ال 100 جنيه دي وتعمل لي اعلان؟ انت مش عارف انا مين؟ انا عارف انت مين. انا مين؟ انت علاء شيمبو. هات ال 100 جنيه دي. انا كنت بس عايز اعمل اعلان بس المحل بتاعي، لان انا عارف انك ترند الفتره ديت. الحمد لله. المحل يعني على قده يعني 100 جنيه مش قليل يعني. 100 جنيه مش قليل يعني. هي دي ظروفي بس كده، فعايزك تعمل لي اعلان. يبقى خد ال 100 جنيه اعمل لك احلى اعلان ب 13 جنيه. 13 جنيه بس؟ 13 جنيه. طب على فكره انا كنت بصور، بص بقى كده. ايه ده؟ ايه ده؟ كمان صفايه بقى احلى اعلان يتعمل لك. طب ثانيه واحده بقى عشان تعمل لي الاعلان. ماشي. كمان صفايه بيها مكسيكا منتج بلتي ومعجزه ما فيش زي يعني اسم ميرو ريس اوريجينال. بس كفايه كده على قد فلوس. انا عايز اعلان كبير ما انا ب كده. 13 جنيه هاخد ال 100 جنيه واكمل. خد ال 100 يعني جنيه اسم ميرو ريس اوريجينال نو مضروب يا جدعان. 100 جنيه تاني عشان اكمل لك. يلا هات يا ابني ال 100 جنيه بسرعه يا ابني. مش مهم. والميرور اخويا معجزه حبيب قلبي عن المنصوره. اخويا وحبيب قلبي اتشرفت بيه. احلى 100 جنيه ولا 100 جنيه خدها يابا. الناس المحترمه ما بناخدش فلوس من وانا حد. اللي انا عرفت اخويا احلى علاء شيمبو.